عندي واحد اتصال دكتور. توفوا الوالدين الله يرحمهم وخلاو واحد الدار. انا كاين ولد وكاينين ثلاثة البنات، ثلاثة ديال الدريات خواتاتي. الكبيرة فينا كانت مريضه، قلت لهم انني اضطرينا نكرو الدار باش نعطيوها باش تعالج. فعلا بقيت كنعطيها الكرا، الحق ديالي كنعطيه ليها. خواتاتي بقاو كياخذوا حقهم، ما بغاوش يتعاملوا معاها، ماشي مشكل. توفات الاخت ديالي، الناس بقاو كارين في الدار. بقيت كناخذ الكرا، كنعطيهم كل وحده شهر، كل وحده النوبة ديالها، كنحيد المصاريف ديال الموضوع اللي كنخلص، وداكشي اللي بقى كندير ليهم. وربي شاد على ما. وانت ما كتاخذش؟ لا، انا كناخذ، انا غير سبقتهم هو الاول استاذ. كنتفاجئ بنسيبي راجل وحده في هاد الجوجات اللي باقيين حيين دعاني على اساس قال لهم حنا ما خبرناش الدار مكريه. يعني شوف شوف الدعوة كي دايره، مع العلم انه الناس كارين. وفاش ما تختي درنا الصدقة في الدار، درنا واحد الدار اخرى ديال الاخت سعيدة ما تدركوا فيها دوك الناس اللي كارين، حتى درنا الصدقة في الدار بشهود الجيران، وعندي الورق باش كنشدوا الكرا، وعندي الورق باش كنعطيهم هما الكرا، كندي لهم. عندي اوديوات وعندي تسجيلات اللي كيقولوا الكرا هاد الشهر نوبتي وهاد الشهر نوبتي. هما دعوني على اساس دارهم مكرياش، كاريه بلا خبار، هما كياخذوا الكرا. ديت المسائل الوثائق للقايد والمقدم والشيخ، داروا فيه قدامي خواتي كيما جوج، غير هو قال لك انا باغي نبيع الدار. قلت له تاخذوا الناس ونبيعوا، كل واحد ياخذ حقه، انا نشفى انا ناخذ. قال لي القايد سير بحالك، ما تبقاش تضرب الناس. ودابا علاش رجعتي للقايد؟ دابا حنا في المحكمه. لا، باقي ما وصلش للمحكمه. هنايا انا غنمشيو دابا يدير بك شي كاع القايد. فاش ديت الوثائق قال لي الناس كارين، عندهم كل شيء كاري، خواتي كياخذوا الكرا. صافي، غادي تدلي بها الوثائق والمحكمة تعطيك البراءه. هذا باش دايرين بك شكاية ديال التصرف بسوء نيه في المال المشترك. ولكن دابا هو دابا كيجي كيهدد الناس. دابا جا وجا معاه تيقول الناس خرجوا. انا كاين الناس كارين تيكملوا خدمتهم في كازا. لا، ولكن راه الكراء راه غير قانوني. الكراء غير قانوني، ولكن حنا اختي الكبيرة اللي كرات هي اللي. هي لا اختك بوحدها تقدر تكري ولا انت بوحدك تقدر تكري. نيفا. لان اللي يكري خصو يكون عنده ثلاث ارباع، كيملك ثلاث ارباع الحصص. انا واخا انا عندي الحق ديالي، هما جوج بنات، وعندي الحق ديال راجل اختي. كيفاش راجل اختي؟ راجل اختي اللي توفات هو كيورث معنا فيها في ديك الدار. ثلاث ارباع، ما عندكش ثلاث ارباع. ولكن انا كريت الدار، كراتها اختي اللي ماتت في الحياة ديالها كراتها. لا، دابا شوف، انت تيتهموك، شنو هي الشكايه؟ شنو هو الاتهام اللي دايرك في الشكاية؟ الاتهام انهم الدار ما مكرياش بلا خبارهم. لا، ماشي هذا هو الاتهام. لا، اتهام غيكونوا متهمينك اما بخيانه الامانة او بتصرف بسوء نيه في مال مشترك. هما كون قالوا فيها خيانة الامانة ماشي مشكل، هما نكروا، وعندي الادلة انني كندير لهم. شنو الشكاية اللي دايرين بيك؟ ان الدار شكون ساكن فيها بلا خبارهم، بحال هما نكروا ان الدار مكريه، نكروا. انت دابا قريتي الشكاية؟